عاش إياد، شاب طموح لا يهاب شيئا. كان ذكيا شغوفا بالحياة، لكنه كان يحمل سرا لم يستطع تفسيره. منذ صغره كانت تراوده كوابيس غريبة، يرى فيها ظلالا تتحرك في الظلام وهمسات تلاحقه أينما ذهب. كان يشعر وكأن هناك شيئا مخفيا يراقبه من بعيد، ينتظر اللحظة المناسبة للظهور. وفي ليلة باردة تغير كل شيء. استلقى إياد على سريره مرهقا بعد يوم عمل طويل، لكنه ما إن أغلق عينيه حتى سمع صوتا هامسا باسمه، صوتا لم يكن بشريا. فتح عينيه بسرعة، لكن الغرفة لم تكن كما تركها. الجدران امتلأت بنقوش غريبة، والهواء أصبح ثقيلا كأنه يحمل أسرارا قديمة. حاول النهوض، لكن جسده لم يتحرك. كان يشعر بضغط رهيب على صدره، وكأن كيانا غير مرئي يجثم عليه. وفجأة وجد نفسه في مكان آخر. كان يقف وسط غابة مظلمة، الضباب يحيط به من كل جانب، والهواء مشبع برائحة غريبة، خليط من الرماد والمطر. أمامه وقف رجل غامض ذو عينين متوهجتين يحدق فيه بصمت مرعب. لقد حان الوقت. إياد لم يكن يعرف هذا الرجل، لكن صوته أيقظ بداخله ذكرى منسية، وكأنه سمعه من قبل في حياة أخرى، أو ربما في كابوس قديم. قبل أن يتمكن من النطق شعر بحرارة غريبة تجتاح جسده، كأن نارا مشتعلة تسري في عروقه. سقط على ركبتيه وهو يلهث، وألم لا يوصف يعتصره. ثم رأى انعكاسه في بركة ماء بجانبه، وصدم. شعره الأسود الكثيف تحول إلى الأبيض بالكامل. ارتجف إياد وهو يحدق في صورته غير مصدق. كيف يمكن أن يحدث هذا؟ كيف يمكن أن يتغير شعره في لحظة واحدة؟ رفع رأسه إلى الرجل الغامض الذي اكتفى بالابتسام قائلا: لقد بدأت اللعنة، الآن ستعرف من أنت حقا. قبل أن يتمكن إياد من استيعاب الكلمات اجتاحت رؤوسه صور مبهمة، معارك، أصوات صرخات، رموز قديمة، ووجهه نفسه، لكن في أزمنة أخرى. رأى نفسه فارسا، ساحرا، ملكا، ورأى كيف كان يموت في كل مرة ليعود من جديد في جسد جديد. كان يعيش منذ قرون، لكنه لم يكن يتذكر أي شيء حتى هذه اللحظة. هذه ليست المرة الأولى، ولن تكون الأخيرة. تابع الرجل الغامض وهو يقترب منه: لكنك هذه المرة لن تهرب من مصيرك. في تلك اللحظة عاد إياد إلى وعيه ليجد نفسه مجددا في غرفته، العرق يتصبب منه ونبضاته تتسارع بجنون. نظر إلى المرآة، كان شعره لا يزال أبيض بالكامل، لم يكن حلما. لقد بدأ كل شيء حقا، ومنذ تلك الليلة لم يعد إياد كما كان. لقد بدأ يسمع الأصوات بوضوح، يرى أشياء لا يراها غيره، ويشعر بقوة غامضة تجري في دمه. كان يعرف أن حياته لن تعود كما كانت أبدا، وأن اللعنة التي لاحقته لقرون قد عادت لتطالبه هذه المرة بالحقيقة كاملة.